دابا الان نشوفوا الجزء الثاني واللي غادي نحاولوا نتعرفوا اشنو هي المقصود بابليكاسيون سيناتور وشنو هو ان جروب الترني. اول حاجه ملي كنقولوا ابليكاسيون فعندها اونسومبل دو ديبار وعندها اونسومبل داريفي. الوغ لابليكاسيون سيناتور كيما لا سيناتور غادي نرمزوا لها ايبسيلون، هذه هي لابليكاسيون سميتها ايبسيلون. دابا شكون هي لونسومبل دو ديبار هاد لابليكاسيون اي لونسومبل داريفي. Alors, l'ensemble de départ, c'est Sn, donc le groupe symétrique. Le groupe symétrique Sn rho. Ça fait بطبيعة الحال شكون هما les éléments ديال Sn. Les éléments ديال Sn هما les permutations de 1 jusqu'à n. صافي هما les permutations أنا غادي نرمز لها بسيغما. شنو هي سيغما؟ Sigma, c'est un élément de Sn. Ça veut dire sigma, c'est une permutation de Sn. ولا لوا اللي كاين في اس ان سي رو سي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن، وهذا كله كيتسمى ان جروب وسميناه بالضبط لو جروب سيميتريك. فوالا هذا لونسومبل دو ديبار. لونسومبل داريفي، هاد لونسومبل داريفي هي هذه. لونسومبل داريفي كتكون فقط من دو زيليمون، فيها عنصرين فقط، سي موان 1 اي 1. علاش؟ باينه. ليماج، عرفتوا شكون هي ليماج دو سيغما؟ ليماج دو سيغما سي ابسيلون دو سيغما. سي ابسيلون دو سيغما. بمعنى هاد لابليكاسيون سيناتور هي واحد لابليكاسيون من لو جروب سيميتريك اس ان فيغ هاد لونسومبل موان 1 بحيث الا خديت كل سيغما من اس ان ليماج ديالها هي ابسيلون سيغما، و ابسيلون سيغما ça veut dire la signature du sigma. دابا عرفتوا واش درت موان 1 باسكو لا signature du sigma اما كتساوي واحد اما كتساوي ناقص واحد، ما يمكنش تساوي شي حاجه من غير هاد الجوج. هادشي اش درنا في لونسومبل داريفي، اما موان 1 اما 1. بمعنى اي بيرميتاسيون دو اس ان فلا سيناتور ديالها غادي تكون موان 1 ولا 1. يعني ليماج ديال لا بيرميتاسيون سيغما شكون غتكون ليماج؟ هي ابسيلون دو سيغما واللي كتساوي موان 1 او بيان 1. صافي مزيان. هاد لونسومبل يعني لونسومبل داريفي حتى هي فيها واحد لا لوا انترن اللي هو لا ملتيبليكاسيون. عادي لا ملتيبليكاسيون. شوفوا معايا مزيان، هاد موان 1 هاد لو بير ولا هاد لونسومبل اللي فيها دو زيليمون موان 1 حتى هي سي ان جروب بالنسبه لا لوا اللي هو لا ملتيبليكاسيون. كيما اس ان اي ان جروب بور لا لوا رو aussi هاد لو بير كيتسمى البير لحقاش كتكون عندك ان لونسومبل فيها دو زيليمون كتسمى لو بير. الوغ لو بير موان 1 اي اوسي ان جروب بور لا لوا اللي هو لا ملتيبليكاسيون. هذا ديجا كنا مونطريناها في لي فيديو الاولى، قلنا بلي هذا كيف ان جروب وسميتو جروب سيميتريك. حتى هذا ان جروب. بوركوا؟ شنو المعنى ديال الجروب؟ اول حاجه لا لوا اللي هو لا ملتيبليكاسيون راه باين اسوسياتيف في هاد لونسومبل هذه اللي هي موان 1. دونك هاد لا لوا راه اسوسياتيف هنايا تجميعي مكاينش مشكل فيه. خصو يكون اوسي ادمي ان اليمون نوتر، ياك خصو يكون ادمي ان اليمون نوتر. شكون هو اليمون نوتر بالنسبه لا ملتيبليكاسيون؟ هو واحد. ها انت ناقص واحد واحد، ياك كتساوي واحد ناقص واحد كتساوي ناقص واحد. وبالتالي شكون هو الواحد؟ الواحد سي ليليمون نوتر بور لا ملتيبليكاسيون. الوغ هاد لو بير هذا ادمي ان اليمون نوتر بالنسبه لا ملتيبليكاسيون. شكون هو الاليمون نوتر؟ سي 1. بطبيعه الحال خصو يكون كينتمي لهاد المجموعه، واصلا واحد راه كينتمي لهاد المجموعه. دونك الاليمون نوتر سي 1. ثالث حاجه باش تكون عندي ان جروب خص يكون اي عنصر من هاد المجموعه شاك اليمون عنده ان سيميتريك بالنسبه لهاد لا لوا. الوغ شكون هو لو سيميتريك دو موان 1؟ الوغ حنا شفنا في الكور باش نعرف لو سيميتريك دو موان 1 كنقولوا لو سيميتريك او بيان لانفيرس. بما ان لا لوا كنرمزوا له بالضرب فكنقولوا لانفيرس، وملي كيكون لا لوا رمزنا له بزائد كنقولوا لوبوزي. الوغ شنو هو لانفيرس دو موان 1؟ الوغ انا غنسميه ايكغيك. خصو يكون موان 1 فوا ايكغيك كتساوي ايكغيك فوا موان 1. هادشي شفناه في الكور. كتساوي ليليمون نوتر. شكون هو ليليمون نوتر؟ هو واحد. الوغ باين شكون هو ايكغيك؟ هو ناقص واحد، لحقاش ناقص واحد في ناقص واحد هي واحد. وهاد ناقص واحد واش كينتمي لهاد المجموعه؟ اييه. الوغ شكون هو لانفيرس دو موان 1؟ سي موان 1. نفس الشيء بالنسبه لواحد. واحد خصني نضربو في واحد إيكغيك بريم تعطيك إيكغيك بريم فوا 1، ياك وتعطيني ليليمون نوتر اللي هو واحد. شكون هو إيكغيك بريم؟ دونك سي 1. واحد في واحد هي واحد. الوغ شكون هو لانفيرس ديال واحد؟ سي 1.
دونك لانفيرس ديال واحد هو واحد وواحد كينتمي لهذا. دونك هاد لونسومبل هادي ولا اللي كنسميوها لو بير اللي كتكون مع عنصرين موان 1 سي ان جروب حتى هو ان جروب بور هاد لا لوا هذا اللي هو لا ملتيبليكاسيون. دونك هذا ان جروب وهذا ان جروب. مزيان. دابا شوفوا معايا مزيان شنو غادي نفيريفي. غادي نفيريفي هاد ايبسيلون هاد لابليكاسيون اسكو سي ان مورفيزم. واش ان مورفيزم من اس ان لهاد لو بير موان 1. باش تكون مورفيزم دونك غير باش نفكروا شنو هي ان مورفيزم. دونك حنا في لو كور شنو درنا؟ ملي كتكون عندك اف ديفيني واحد لونسومبل او فيها واحد لا لوا انتر اللي هو ايطوال فيغ ولا دون اف فيها واحد لا لوا اللي هو تي وعندك ليماج ديال اكس بطبيعه الحال هي اف دو اكس. دابا هادي اف سي اون ابليكاسيون. هاد ايطوال سي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن او et T aussi une loi de composition interne dans F. مزيان. باش تكون F un morphisme de E dans F خص يتحقق واحد الشرط. شنو هو؟ خص يكون عندك pour tout x y appartient à l'ensemble de départ اللي هي E. tout x y appartient à E. خص تكون ليماج دو x étoile y ياك كتساوي ليماج دو x وهنا كدير ليماج دو y ولكن كدير بيناتهم لا لوا طي. Alors, il a montré بأنه pour tout x, y appartient à E carré. On a l'image de x étoile y, كتعطيك l'image de x t l'image de y. Donc, هاد f كتسمى un morphisme من E ل F. Donc, نفس الشيء هنايا. غادي نحاول نشوف واش إبسيلون هاد l'application signature واش un morphisme Sn le pair moins 1. Alors, افتراضا غير نفترضوا بأنها un morphisme. إلا كانت ان مورفيزم سا فو دير بور تو خذ اي عنصرين من اس ان واحد العنصر غنسميه سيغما وحده غنسميها غو مالهم هادو بجوج ابارتيان ا اس ان بطبيعه الحال خصك دير هنا كاري ياك سيغما ان اليمون دو اس ان اي غو ان اليمون دو اس ان اصلا سيغما راه كيتسموا دي بيرميتاسيون دو اس ان. شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو باللي ليماج كتكتب هنا اف. شكون هي لابليكاسيون اف؟ اف هي ايبسيلون. دونك غنكتب ايبسيلون. انا شنو كنت كاتب قبيله؟ كنت كاتب اف دو اكس ايطوال ايكغيك ياك بلاصه اف غادي تكتب ايبسيلون لحقاش اف بالنسبه لي هي ايبسيلون اونتر بارونتيز غتكتب اكس ايطوال ايكغيك. شكون هي اكس؟ هي سيغما ايكغيك هي غو ايطوال هو داك لا لوا سميت لا لوا هو غو. شنو خصها تكون كتساوي؟ خصها تكون كتساوي اف دو اكس تي اف دو ايكغيك. شكون هي اف دو اكس؟ سافو دير ايبسيلون دو سيغما طي. شكون هو الطي؟ هو لا ملتيبليكاسيون فوا اف دو ايكغيك سافو دير ايبسيلون دو غو. وهذا الشيء راه عاد برهنا عليه في الجزء الاول من الفيديو. برهنا باللي لا سيناتور ديال من ديال لا كومبوزي دو بيرميتاسيون بحال هادو سيغما ايرو شنو كتساوي؟ لا سيناتور ديال لا بيرميتاسيون الاولى فوا لا سيناتور ديال لا بيرميتاسيون الثانيه. دونك هاد ليغاليتي ديما صحيحه. قلنا بور تو سيغما ايرو ابارتيان ا اس ان خذ اي دو زيليمون من اس ان سافو دير دو بيرميتاسيون كيلكونك دو اس ان. خذ اي بيرميتاسيون من اس ان فلا سيناتور ديال لا كومبوزي ديالهم كتساوي لا سيناتور ديال الاولى فوا لا سيناتور الثانيه. دونك هذه العلاقه ديما متحققه. وبالتالي مادام هذه صحيحه دونك ايبسيلون اي ان مورفيزم منين؟ من اس ان لو بير موان 1. غير بما انه اس ان ان جروب وهذا ان جروب فكتسمى ان مورفيزم دو جروب. الوغ ايبسيلون سي ان مورفيزم دو جروب ولا كنقولوا ان مورفيزم دو جروب اس ان دون ولا سور لو جروب موان 1 اللي هو ملتيبليكاتيف. سافو دير فيه لا لوا ملتيبليكاسيون. دونك غادي نقولوا بلي لابليكاسيون سيناتور ياك شنو استنتجنا؟ استنتجنا بان لابليكاسيون سيناتور اللي كنرمزوا لها باش ايبسيلون ديفيني منين لو جروب سيميتريك اس ان غو فيغ داك لو بير موان 1 واللي فيها لا لوا. دونك سيغما ليماج دو سيغما سي ايبسيلون دو سيغما. مال هذا كله هاد لابليكاسيون سيناتور شنو مونطرينا؟ est un morphisme كتبوها بلون مغاير est un morphisme منين؟ du groupe
du groupe بصح هذه étamorphisme du groupe سميت لو جروب ديالنا الأول donc du groupe ايش symétrique donc du groupe SN rho sur le groupe الثاني هذا c'est un groupe غنسميه أنا le groupe multiplicatif le groupe multiplicatif هو داك moins 1 هو le pair moins 1 واللي فيه la loi اللي هو la multiplication. alors بما انها امورفيزم فهذا شنو كيعني pour tout sigma rho appartient à Sn carré خذ اي عنصرين من المجموعه Sn فشنو غادي نقولوا سيغما او ايبسيلون عفوا ايبسيلون ديال سيغما رو ديال لا كومبوزي كتعطينا ايبسيلون ديال الاولى فوا ايبسيلون ديال الثانيه اللي هي رو. الان ننتقلوا لو جروب التيرني. اول حاجه نتفكروا واحد الحاجه كنا شفناها في لي فيديو اللي دازوا السابقين يمكن لكم ترجعوا لذاك لي بلاي ليست وتلقاوهم على هضرت على لي مورفيزم دو جروب مزيان. الوغ شوف معايا مزيان غادي ناخذ واحد لابليكاسيون اف ديفيني او ايطوال اف تي بطبيعه الحال ايطوال هو واحد لا لوا انترن في او تي لوا اون لوا انترن في اف. انا غادي نفترض بطبيعه الحال باللي اف غنفترض باللي اف ان مورفيزم دو جروب. ملي كنقول ان مورفيزم دو جروب سافو دير هذا راه سي ان جروب وحتى هذا ان جروب مزيان كتكون لونسومبل دو ديبار ان جروب وكتكون لونسومبل داريفي ان جروب تري بيان. شنو اخر ها هي ملي كنقولوا مورفيزم دو جروب سافو دير لونسومبل دو ديبار جروب لونسومبل داريفي جروب. ان مورفيزم شنو هي ان مورفيزم شنو قلنا ملي كنقولوا ان مورفيزم سافو دير pour tout x y appartient à l'ensemble du départ E, on a l'image du x étoile y, étoile هو la loi اللي كاين في l'ensemble du départ, égale f du x t f du y ويلاه كنا كتبناها. هذا هو المعنى ديال المورفيزم. الوغ ملي كنقول المورفيزم دو جروب فالمعنى ديال المورفيزم هو هذا يعني هذا الشيء راه كيتحقق. ودو جروب يعني l'ensemble du départ un groupe et l'ensemble d'arrivée un groupe. Très bien. الوغ بما ان اف ان مورفيزم دو جروب فكنا تحدثنا في ذاك لي فيديو على لو نوايو دو اف وليماج دو اف. لو نوايو دو اف واللي كنا رمزنا له بلو كار دو اف. لو نوايو دونك يمكن لكم ترجعوا لهاد لا فيديو وتفرجوا لو نوايو دو اف واللي كنرمزوا له كار دو اف. شكون هي لو نوايو دو اف؟ اول حاجه هاد لو كار دو اف c'est une partie de l'ensemble de départ E. يعني الكار دو اف راه ضمن E. وكاينه ليماج دو اف. ليماج دو اف c'est une partie de F. كنرمزوا لها ب IMF. IMF. Alors l'image de F est inclus dans F ضمن F et le quart de F est inclus dans E. صافي؟ مزيان شنو هي الكار دو F؟ c'est F moins 1 ديال من ديال E prime كنا شفناها F moins 1 ديال E prime. شكون هو E prime؟ E prime c'est l'élément neutre اللي كاين في F parce que F c'est un groupe. بما ان F un groupe راه عنده واحد l'élément neutre. l'élément neutre اللي كاين في F غنسميه انا E prime و l'élément neutre اللي كاين في E pour la loi étoile غنسميه E. alors le quart de F c'est F moins 1 de E prime. c'est F moins 1 de E prime. دونك خصني نزيد هنا واحد الاقواس F moins 1 de E prime. مزيان باسكو هذه هي واحد لا بارتي فيها ان سول اليمون. مزيان الوغ شنو كتساوي F moins 1 de E prime؟ سي لونسومبل دي زيليمون X كي appartient à E مجموعة العناصر اللي كتنتمي للونسومبل دو ديبار E بحيث ليماج دو X داك X ليماج ديالو هي E prime. هذه هي المعنى ديال F moins 1 de E prime. alors le quart de F c'est l'ensemble des éléments X qui appartient à E بحيث تكون الصورة ديال داك X كتعطيني E prime. أي X كينتمي ل E والصورة ديال X هي E prime alors هاد X هذا فهو appartient à quart de F. وإلا كان داك X الصورة ديالو ماشي E prime
دونك x n'appartient pas à كير دو اف. واش فهمتوا المعنى؟ يعني باش يكون x كينتمي للكير دو اف خص يكون x ليماج ديالو هي او بريم. الا كانت ليماج ديالو هي او بريم دونك x appartient à كير دو اف. الا كان x ليماج ديالو ماشي هي او بريم دونك x n'appartient pas à كير دو اف. فوالا هذا هو المقصود بلو كير دو اف. الوغ اوسي حتى هنايا بالنسبه لنا حنايا، بالنسبه لنا حنايا فلابليكاسيون سينياتور اللي هي ايبسيلون شنو قلنا عليها؟ قلنا عليه باللي هاد ايبسيلون ايت ان مورفيزم دو جروب، ايت ان مورفيزم دو جروب منين؟ من لو جروب اس ان فيغ هاد لو جروب موان 1. مزيان. الوغ دونك هاد ايبسيلون عندها ما سكون لابيل لو كار دو ايبسيلون، لو كار دو ايبسيلون احنا نديرو le quart de epsilon, le noyau de epsilon. Alors, je vois le noyau de epsilon, c'est f moins 1. Je vais f parce que l'application, elle est epsilon. Donc, c'est dire epsilon moins 1. Et on va dire f moins 1, on va dire epsilon moins 1. Parce que l'application, c'est epsilon. Epsilon moins 1, ديال من؟ ديال l'élément neutre ديال اللي كاين هنا. قلنا قبيله شكون هو l'élément neutre اللي كاين هنا؟ راه هو الواحد. دونك سي epsilon moins 1 ديال من؟ ديال الواحد. شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها سي لونسومبل دي زيليمون كي ابارتيان ا لونسومبل دو ديبار. عندك تقول لي اكس، اكس كينتمي لاس ان، نو باسكو شكون اللي كينتمي لاس ان؟ ماشي اكس، سيغما، سيغما لا بيرميتاسيون. باسكو لي زيليمون دو اس ان هما لي بيرميتاسيون. الوغ شنو هي؟ epsilon moins 1 de 1, c'est l'ensemble des permutations sigma librite qui appartient à l'ensemble de départ Sn بحيث l'image ديال sigma خصها تعطيك 1. شنو هي l'image؟ سميت l'application سميتها epsilon tel que epsilon du sigma يعني la signature du sigma égale à 1. Donc شكون هو le cœur de epsilon ou bien le noyau de epsilon? C'est l'ensemble des permutations de Sn واللي عندهم لا سيناتور كتساوي واحد. اي بيرميتاسيون كيف ما بغات تكون اي بيرميتاسيون ديال Sn وعندها لا سيناتور ديالها هي واحد دونك هاد لا بيرميتاسيون راها كتنتمي للكار دو اسيون. نعاود نكتبها. الا كانت عندك واحد لا بيرميتاسيون سميها اللي بغيت، نسميها انا غو، عندي واحد لا بيرميتاسيون غو كي ابارتيان ا اس ان. مزيان. بحيث شنو عندي؟ عندي يعني لا سيناتور ديال غو كتساوي واحد، لا سيناتور ديال غو كتساوي واحد. دونك اوتوماتيكمون بما ان لا سيناتور ديال غو كتساوي واحد دونك هذا كيعني باللي غو ابارتيان الكار دو ايبسيلون، الكار اللي هو لو نوايو دو ايبسيلون. واش اتفقنا؟ دونك اعيد اي ابليكاسيون او بيان اي بيرميتاسيون لا سيناتور ديالها هي 1 دونك هاد لا بيرميتاسيون ابارتيان او نوايو دو ايبسيلون. مزيان. الوغ شوفوا معايا مزيان شكون هما لي بيرميتاسيون اللي عندهم لا سيناتور واحد. قلنا في الفيديو اللي داز بان اي بيرميتاسيون لا سيناتور ديالها هي واحد كتسمى بيرميتاسيون بير، واي بيرميتاسيون لا سيناتور ديالها هي موان 1 كتسمى بيرميتاسيون امبير. الوغ شكون هما لو كير دو ايبسيلون؟ هو لونسومبل دي بيرميتاسيون بير. هادشي اللي غادي نستنتج. الوغ العناصر اللي كاينه في لو كير دي ايبسيلون سي لي بيرميتاسيون بير. باسكو هنا شنو قلنا؟ اي بيرميتاسيون باش تكون كتنتمي للكير دو ايبسيلون خص يكون لا سيناتور ديالها واحد بمعنى راها بير. الوغ شنو غادي نقولوا؟ لو كير de epsilon, شكون هو لو كير دو epsilon؟ سي لونسومبل دي بيرميتاسيون بير ديال لو جروب اس ان. اذا شنو غادي نكتبوا؟ لو نوايو، شنو استنتجنا؟ لو نوايو دو epsilon، epsilon اللي سميتها لابليكاسيون سيناتور، شكون هو لو نوايو دو epsilon؟ اي لونسومبل، لونسومبل ديال اش؟ لونسومبل، شنو فيه هاد لونسومبل يعني اللي هي النوايو؟ اي لونسومبل des permutations فيها فقط les permutations paires et l'ensemble des permutations paires بطبيعة الحال de 1 jusqu'à n. فوالا كنا كتبنا هادشي في الأول de 1 jusqu'à n.
أعيد النويو ديال إبسيلون فيها فقط لي بيرميتاسيون بير. ألوغ حنا كنا شفنا ديجا في الكور ديال المورفيزم دو جروب، قلنا لو نويو ان سو جروب ديال لونسومبل دو ديبار، وقلنا أيضا في الكور ليماج ديال داك ديال المورفيزم دو جروب، ليماج ديال اف ان سو جروب ديال لونسومبل داريفي. ألوغ لو نويو دو إبسيلون، هذه ملاحظة، لو نويو دو إبسيلون شنو هي؟ est un sous-groupe. هذه قاعدة كنا ديجا برهنا عليها. est un sous-groupe ديال من؟ ديال l'ensemble de départ. Ça veut dire 2SN rho. est appelé عنده واحد التسمية. الوغ حنا كنا شفنا في الكور ملي كيكون عندك شي بارتي كتكون ان سو جروب راه في حد ذاتها ان جروب صافي. الا كانت او ان جروب وعندك واحد لا بارتي نسميها ا ان سو جروب، الوغ ا في حد ذاتها ان جروب بوغ لي لوا اندويت. كنا هادشي شفناه في الكور. الوغ هاد لو نوايو دو اف عندها واحد، عفوا لو نوايو دو ايبسيلون عندها واحد التسميه اخرى كتسمى لو جروب التيرني. اي تابلي جروب التيرني، وكنرمزوا له ا ان جروب التيرني. نوتي باش كنرمزوا له بحال هكا ا ان. فوالا. الوغ منين نسمع انا هاد لو مو هذا جروب التيرني، لو جروب التيرني شنو المقصود بها؟ ان المقصود بلو جروب التيرني سي لو نوايو دو إبسيلون. وشكون هو لو نوايو دو إبسيلون؟ سي لونسومبل دي بيرميتاسيون بار. إذا نتمنى هكا وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو، فنتمنى يكون الجميع استفد. بطبيعة الحال مازال غنديرو التتمة ديال لي فيديو ديال لو جروب سيميتريك. إذا نتلاقاو مع الفيديو الجاي. شكرا لكم على المتابعة. أي تساؤل خليوها لي في لي كومونتير، وإلى اللقاء.